السلام عليكم. اليوم مقطعنا Rocket League، لكن نزلوا Rocket League شيء خرافي. اخيرا نزلوا سيارة نعرفها، نزلوا Charger SRT Hellcat من فيلم Fast and Furious الاخير اللي كان اسمه Fast X، كان فيه ال Charger. للامانة ما شفت فيلم، لكن والله متحمس جدا اني اجرب السيارة. يعني السيارة شعبيتها عندنا معروفة، ال Charger SRT تقفل ملفات كل السيارات الا الانترا. قبل كل شيء اخليكم مع اعلان كايزن. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League، واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش. ما يحتاج تتخيل، هذا هو كايزن. ودك باغراض، credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود VSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. طيب اللي يبغى يشتري credit، عندك موقع كايزن تقدر تلحق على ال credit، لكن في الانستغرام باذن الله بحط post، اخر post يكون فيه المشاركة. تبغى تشارك، راح اختار شخص من الاشخاص اللي كاتبين comment راح يفوز بال Hellcat هذه، راح اعطيه 1000 credit حقها او يقدر ياخذها كدولار، يعني 10 دولار. لما انا متحمس مرة، وحقين كايزن اللي يطلبون لا تنسون ارسلوا لي على الانستغرام رقم الطلب فقط، لا ترسل لي صوره، رقم الطلب. حاليا عندي لستة، وقريب باذن الله بسوي سحب على كم شخص من الاشخاص هذول اللي طلبوا. باذن الله اني بعوضكم يا بالمبلغ كامل يا بنص المبلغ. عندي كل المعلومات حق طلبك فلا تخاف. حط كود VSL، طبعا كود VSL في كايزن او هنا، كايزن يخصم لك، هنا يضبطني. يعني والله اني متحمس جدا جدا جدا، وما ادري كيف بتكون السيارة صراحة، لكن تاكد كود VSL. بسم الله وعلى بركة الله. نحط هذه، لا هذه، لا هذه، لا هذه، لا هذه، لا. اتوقع انه هذا. اوبا يا اللون، والله اسطوري، والله اسطوري. check check، شوفوا اللون كيف، والله شيء جامد برا، اقسم بالله جامد. بسم الله، 4 ايام نفوز منها 3 نعتبر فايزين. اذا فزنا 2 وخسرنا 2 نلعب game فاصل. بسم الله، احس انه في lag بسيط، بس ان شاء الله ان الامور طيبة. لا لا لا، خوينا جاب عيد، خفت انه يصدمني وخرت، والله وخرت. اسمع، يمديك يا خوي، يمديك. والله صوتها طرب يا عيال. هدف يا عمري يا شيخ. ايوه بيطق خوينا، صح صح. يا عمري يا عمري يا شيخ، تمام. صوته مو طبيعي يا عيال، صوته مو طبيعي. قلت ما بخاش عشان ما اجيب العيد. بو بو بو. ايوه ايوه ايوه، nice shot يا عمري يا شيخ، ام الطرب يا شيخ، والله صوته مو طبيعي. والله يبغى يصدم خوينا، واقف ورا، لو كان معي كان على طول جبناها. تفهم؟ لا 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 يا عمري، لا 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 لا. ليش امدح، ليش امدح انا؟ ليه امدح ليه؟ والله قهر لك، والله لك، حرام ما تجيب عاد، صعبة. ايوه لا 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 لا، خوي خوي شو وضعك؟ okay انا ما ادري ليش نطيت زي كذا، بس قمطت ام العافية. والله خوينا حرام عليه، والله خوينا حرام عليه. ايوه لمسه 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 لمسه. okay حرام يا اخوي، والله حرام عليك. يضيعها، والله ضيعها. هدف هدف، لا اوه ضيع. الو الو الو، وش ذا؟ Rocket. ليه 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 ال lag، ليه ال lag؟ والله lag، والله الهدف يا عيال. لو تشوفون العادة كيف كانت السيارة عليها بالضبط، يعني المفروض اني اصدها، بس ال lag. روح ها، تكفى، روح روح. ايه يا شيخي، Bailemos con el tuca. Bailemos. شوف ال exhaust والنيران اللي تطلع. تكفى، برا برا برا. شوفهم يا عمري يا شيخ، يا عمري. هدف، yes يا عمري. ما توقع اني اخش، هو ما توقع اني اخش ابدا. okay انا جبت العيد، انا جبت العيد، والله جبت العيد. نطة كانت سيئة. ايش صاير؟ هدفين. ايش ذي؟ والله ما توقعتها. ما مع boost خوينا. والله حاولت اني ارجع، السيارة قامت تفحط. ما عليه، متفائل. روح روح يا عمري يا شيخ، يا عمري. تكفى تكفى تكفى. والله حاولت اني اخرب. هدف يا اخي، اسطورة يا اخي. assist، والله assist، والله assist يا خوي يا عمري. خوي نكبت اهلي، تكفى. وانا نكبتك يعني عادي. اوبا save. السيارة علقت من قوة الصدمة. اوبا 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 اوبا. تنزل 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 تنزل. خوي ايش فيك تفرج، الله يهديك يعني. تكفى تكفى. الو خوي، خوي ايش في؟ GG. Game غريب، game ايش الصدمة يا عيال؟ تأخر. Okay عله هنجر. ايش هذه؟ تكفى تكفى يمديك. والله ما معي boost يا اخوي، تكفى. والله احس اني قاعد اضبط الكورة. ايوه ايوه ايوه، هدف هدف. تنزل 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 تنزل. يا ساتر، والله حسبتها بتنزل اقوى من كذا. لك لا يا ليم. ما عليه ما عليه. Okay ايوه. لا والله ما توقعت كذا يا اخي. حلوة. لا يا اخي Great pass والله. ديك يا خوي، ديك فيك له فيك له يا عمري. والله يفهم، والله يفهم، والله يفهم. Okay شو شو شو، انا ما ادري ليش نطيت زي كذا ترى، بس قال لي بانط اي شيء. يا عيال والله ذا game غريب اقسم بالله. ال game اللي نبدع فيه زي ال game الاول نخسر فيه، الجيمين اللي error error فوز، معادلة الحياة error يساوي فوز. هدف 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 هدف. لا okay okay okay، حلفة ما تجي مني يعني. هل بيطلعون؟ طلع من ال game. GG well played. والله كنا محظوظين صراحة. Die Chicken McNuggets mit 100% saftigem Hähnchenbrustfleisch. Hol dir jetzt die neuen. نفسهم والله نفسهم. تكفى. لا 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 عمري. اخ والله كنت بطقها. العيد يا عيال، ايش قاعد يصير؟ سوي كذا؟ لا والله اني ابغى ارقيها فوق السيارة. Okay خوينا من وين طلعت انت؟ شو الهدف؟ Wow this is what save لي؟ تونا فايزين عليك يا اخي. لا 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 ضاعت والله، حرام ضيع ذي. امشي تكفى. والله اني سويت flip يا عيال، بس ما ادري ايش فيه. حلوة، nice shot، what a save. خاف من الصوت، خاف من الصوت. okay. عمري والله اني كنت بسوي fake بس. تكفى. لا يا خوي، لا، مو بكثير boost. ايوه، يا ساتر، هذه كيف ضاعت؟ تسوي كذا وتاخذ بوستات بس عشان ما يجي احد ياخذ boost. تكفى، close one، close one، امشي. تكفى يا خوي، ما معي boost والله، بس احاول. لا لا لا، خوي خوي خوي، ايش النطه ذي؟ GG well played. يعطيكم العافية على المشاهده، لا تنسون اللي ما اشترك في القناة يشترك، وفيه post الانستغرام اللي يبغى ال Charger يقدر يفوز فيها. يعطيكم العافية، اشوفكم على خير، سلام.